بسم الله على بركة الله. السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. عواشركم مبروكه. انا جيت نشارك معكم، راني صاوبت الحلاوة ولكن هذه جيت نشاركها معكم ان شاء الله. ريشبوند ما كانش اللي عارفها، اللي ما عارفاش. عندي هنا 6 البيضات، عندي هنا كاس ديال الزيت، بسم الله ونخويه، عندي هنا كاس سنيده، عندي هنا 2 معالق ديال الحامض مطحون، وعندي هنايا خمارة حمراء sachet وحده اللي غادي ندير، ها هي. نتمنى ان شاء الله هادشي اللي كندير الى الاعجاب ديالكم. وريشبوند ما كانش اللي ما عارفهاش، محبوبات الجماهير، عزيزه على الكبار وعلى الصغار. هانتوما المتتبعين غنخلط الخليط هكا ان شاء الله حتى ينسجم ليا مزيان، وبقاو معايا ما تمشيو فين حتى نوجد الحلوة ديالي، وغادي نشارك معكم الحلويات العيد ان شاء الله يا ربي. وعواشركم مبروك. ريحه الحامض كتطلع فيها ناضيه. هانتوما حتى خلطت مزيان، والطحين على حسب الخليط ديال البيض، ما تجيش قاصحة ما تجيش خفيفة بزاف، وما تجيش قاصحة باش ما كتجيش يابسة، هي خاصها باش تبقى رطبه. سمحوا لي ما كنرميش شي فيديوهات، هانتوما عارفين معاه ما كان عنديش الوقت، ما كنساليش نمشي للسويقه نبيع ونرجع الخبز، هاد الدراري هاد الدار كثير الجرا اللي يدو بوحدو النيت راه صعيب له الحال. ايوا كان المعاون ديال الله سبحانه وتعالى. تعيدوا وتعاودوا ديال المتتبعين، الله يخليكم، وديروا j'aime وبارطاجيو وشجعوا مينا بلا زواق بلا نفاق. هذه كتلوحوها في الفم وتذوب، نديرو للوليدات باش يفطروا، نديرو نبيعو ان شاء الله يا ربي. عندي داك الفيديو اللي كنت صورت ديك الساعة في رمضان، والله الا باقي ما كملتوش، ما كاع ما لحقتو. داك الفيديو ناضي كلشي تبارك الله، وجدتو فيه وبقى ضاع لي منه واحد المقطع، ولكن غادي نلوحو المتتبعين تفرجوا له، واخا راه تقطع لي فيه واحد النص ما كملتوش، اللوح بعدا غير داك الوسط ديالو. الله يجيب الرزق، نشريو شي عجان اللي بقى تعاوننا، هما كتفنا راه عياو. يلا المتتبعين بقاو معايا حتى نجمع العجينة ديالي وغنرجع معكم. ها هي المتتبعين العجينة ديالي جمعتها، وهانا غادي نكورها على حساب كويرات هكا، هانتوما، وغادي نحطها بحال هكا. ها العجينة خفيفة، هانتوما نديرهم كويرات ونمشي معاهم هكا حتى نساليهم. من بعد ان شاء الله حيت يطيبوا غادي نشاركهم معكم كيفاش جاو، فندوهم في ال confiture المربى، كيقولوا المربى، حنا كنقولوا ال confiture. هانتوما المتتبعين، ومن بعد غنفندوهم في الكوك ان شاء الله. يا بقاو معايا ما تمشيو فين، تابعوا الفيديو حتى الاخر. ساهله، شي حاجة بسيطة ما فيهاش القوام بزاف، واخا البيض راه غالي ولكن البيض راه اقتصادية، ما فيها لوز ما فيها، كيبغيوها الوليدات الصغار والكبار. متتبعين، عمينا بلا زواق بلا نفاق. تحية للمتتبعين ديالي اللي كيسولوا فيا، اللي يخطيهم عليك كيقولك ما تغيبيش علينا. ايوا راه غير الظروف والوقت. ها انتم المتتبعين، راني ساليت لهم داك راني ساليت الكويرات ديالي، انا غادي نهردهم. انتم تبارك الله لاطه كبيرة، انتم تبارك الله شحال خرجت من كمية كبيرة بزاف. انتم ندير لكم اللاطه تبارك الله راه كبيرة وجزات لي خير الله. بقاو معايا حتى يوجدوا ان شاء الله، وتابعوا معايا الفيديو. ها انتم المتتبعين، ها ريشبوند ديالي وجدات، ها هي تشوفوا تبارك الله كي جات. هانتوما راه محمرة من التحت تبارك الله، تبارك الله ما شاء الله. وعندي هنايا صابلي هو داك فين طيبته مازال ما لصقتوش، وغريبة عندي لهي. وعندي ال confiture هنايا هو دا طيبته، حتى شوية الماء ديال الزهر. غادي نبقى نلوحهم هكايا في تشرب مزيان، وغادي نغطسها هنايا في الكوكا. هو عندي الكوك هنا، وبقاو معايا حتى نسالي ان شاء الله، وغادي نرجع معكم المتتبعين. ها انتم المتتبعين، ها انا رجعت معكم. ها لا ريشبوند مولات الجلابه مولات الجلابه البيضاء كيضحك عليا ولدي، ولا الجلابه البيضاء لالا ريشبوند. ها انتم تشوفوا تبارك الله كي جات ما شاء الله. وهذه غريبة ديالتي، وهذاك الصبلي داك الفقاس. وبقاو معايا حتى نسالي، هاني مازلت كنطيب حتى نسالي ان شاء الله، ونشارك معكم الحلويات ديالي ديال العيد. هذاك الصبلي راه قبيلة فاش خوضتو ما لقيتش اللي غيشد ليا التليفون، يدي بوحدي ما كاينش اللي غادي يشد ليا التليفون، داكشي باش ما شاركتش معكم التخويضه ديال العجينة ديالو. وراني بعت شي حاجة وباقا شي حاجة، راه عندي هادشي مطلوب ليا دابا ان شاء الله يا ربي غنخدمو باش غنتبعو ان شاء الله ال clients ديالي اللي بغاو الحلوة ديال العيد. وبقاو معايا حتى نسالي ان شاء الله، وغادي تتابعوا معايا الحلويات ديالي ديال العيد. وعواشركم مبروكه، وديروا j'aime اللي عجبو هادشي اللي درت منه بلا زواق بلا نفاق، يدير j'aime ويبارطاجي. فضل الله يسا امر الله يجعلو في ميزان الحسنات في هاد العواشر يا ربي. انتم المتتبعين، انا رجعت معكم من بعد ما ساليت الحلوة ديالي تبارك الله ما شاء الله. ها انتم ال commande ديالي، ها هادي ديال صابلي، هاني كنلصقوها. نتوما تشوفوا تبارك الله كي جا، يعني عاد كنصاوب الشكلاط. راني جيت نشارك معكم هادشي، وغادي نرجعو للثلاجه باش ما يذوبلياش. ها هو هادي البواطه باش كنلصق، وهذا ديال السميده اللي صاوبت دابا السميده بالكوك، وداك الصابلي باقي ما ملصقش. هادشي عندي تبارك الله ما شاء الله كلشي غير ال commande. هاني كنصاوب وكنرد في البواطات كنعبر، ها الميزان حدايا هنا فاش كنعبر. وها الشكلاط ها هو داك مازلت كنديه للثلاجه حتى نسالي باش نكمل، تندير باش نسالي باش نرجعو للثلاجه باش ما يذوبلياش مع الحرارة. عندي هنايا فاش كنطيب سخونة هاد البيت طايبه. وها هو تبارك الله تشوفوا كي جا هذا اللي صاوبت قبيلة مع ديال السميده. هانتوما تشوفوا ما شاء الله، يعني عاد كنلصقو. خصني دابا نسربي دغيا، كنلصق شوية وندي للثلاجه باش ما يذوبليش، كنلصق وندي للثلاجه باش ما يذوبش الشكلاط. وهذا السميده والكوك اللي طيبت قبيلة، وهذه ريشبوند غريبة راني كنوجد في البطاط لعباد الله، الناس ديالي اللي ال clients ديالي اللي طلبوني باش نصاوب لهم هادشي. ونتمنى اللي عجبو هادشي اللي درت منه بلا زواق بلا نفاق يدير j'aime ويبارطاجي. وسمحوا لي كاين شي حوايج بحال داك صابلي والفقاس وداكشي وغريبة ما شاركتش معكم التخليطه ديالها، ولكن ما كانش اللي ما عارفش الحلوة، غير قلت حتى انا فرحانة بالعيد وقلت نشارك معكم هادشي اللي كنصاوب ان شاء الله. ونتمنى ديروا j'aime وبارطاجيو. الهلا يخطيكم، وعواشركم مبروكه، مع السلامة المتتبعين، الهلا يخطيكم عليا.